هي عندهم. ده كان بلطجي، في بلطجي فعلا رسمي، يعني بودي جارد في كباريه في مولدافيا اللي هي بلده الاصليه اللي جاي منها، سرق بيت فلسطيني وقعد فيه. فهي يعني حكومه مجرمين، فعايزين هم وقت يعني يقولوا يستندوا لانهم عملوا حاجه، يقول لك دمرنا شويه انفاق مش عارف ايه، اي حاجه يعني يقولوها. فهل هيجوا بكره؟ هنعرف يعني بكره ان شاء الله. لكن الوفد الفلسطيني عدا الجزء اللي جاي من قطاع غزه لانه لاسباب امنيه مش هيعرف يجي، لكن الوفد الفلسطيني جاي تقريبا بيتاهب للوصول. جزء كبير منه في مطار عمان، كان من ساعه او من ساعتين. سواء هيوصل الليله دي او بكره الصبح هنعرف. بكره هنعرف يعني امكانيه الكلام عن تسويه توقف هذه المجزره الى حين، وامكانيه ان احنا نخرج منها بقدر حد ادنى من المكاسب، على الاقل انهاء هذا الحصار الاجرامي على قطاع غزه. لكن عايز اختم الحقيقه بامر يخصنا بقى. طبعا مصر يعني لا تستطيع، كتير من الناس يقول لك احنا في حاله لا تسمح لنا باننا يعني نترك همنا في الداخل والحرب القذرة المفروضة علينا في الداخل، حرب الإرهاب، ثم ووجهها الآخر حرب البناء الوطني الجديد، المجتمع الجديد اللي احنا عايزين نبنيه. فما نقدرش، ما عندناش ما نقدمه. لكن احنا فيما يخص غزة بالتحديد، فيما يخص فلسطين بالتحديد، لا نملك، مش في ايدينا خالص، مش خيار يعني ان احنا نبقى بنتصدى لمسؤوليتنا. ده مش خيار، ده حتمي. لان ده يعني فلسطين بالنسبه لنا مش مجرد قضيه تخصنا كأمة عربية واحدة، مصر هي الثقل الرئيسي في هذه الأمة. لا، ده فلسطين بالنسبة لنا هي بطننا الناعم، ما نعرفش نديها ظهرنا، وبطننا أمننا الوطني المباشر ما نعرفش نتخلى ولا نتقاعد عن ممارسة مسؤوليتنا في هذه القضية. النهاردة أعلن